بقى بين شهر رمضان نخدموا، انا واقفين من الصباح حتى زوج تاع العشية، ثلاثة العشية. راه معايا صحابي هنايا، انا المقصود انا نقص في الليل، نخدموا في الليل كرفي، هما صحابي هادو كاع باش يريحوا. حنا طالبين من السلطات يعاونونا. كاين نصهم انا صحابي social هنايا، نصهم social انا معايا هنايا، نصهم طالبين يعاونونا. اجل ربي المرض يروح علينا ان شاء الله باذن الله، وطلبوا الشعب يعاوننا، ما يعاونونا، المهم يعاونونا يعاونونا يعاونونا. يقعدوا في ديارهم، يقعدوا في ديارهم يريحوا ويجيبوا كاش منكر ولا رانا هنايا. مليح وسكر هنا، هياك مليح غايو الحمد لله، لاباس ما خصك والو الحمد لله. هذا ماسك باش ديرة اه تاعش تاع الماسك تاع المرض باش ما يجيكش المرض. ديرها ديرها ديرها. درت. واحدة انت هكا. طيب قاعد. سي عبد المولى السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. نشكرك على هذه المبادرة اللي راك تقوم بها. راكم تقسمت اللبابات على العمال، بارك الله فيك، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اولا قبل كل شيء احنا نشكروا المحسنين ومحسن اللي هو راه يقوم بالجند، جند اكثر من 30 خياطة وجند ورشات خياطة، و il a mobilisé 30 couturières باش يكونفكسيونو كي يسموهم les masques، الكمامات، les masques de protection grand public. وراه وزعنا اكثر من 23,000 كمامه على مستوى ولاية عين تموشنت. ونذكر مصالح الحماية المدنية، مصالح الصحة، les établissements de soins de proximité à travers la wilaya. وزعنا على مصالح، وزعوا على مصالح الشرطة، بعض الادارات، والعملية مازال متواصلة على مستوى ولاية عين تموشنت. ونقدروا نزيد كلمة لا تسمح لي، راه كاين ثاني des blousons تاع les blousons هادو de protection، راه جند ثاني جند les couturières باش يزيدوا يكونفكسيونوا هاد les blousons باش نقدروا نوزعوهم ثاني على مستوى نفس الادارات وعلى كثرتها على الصحة au niveau des établissements de santé de proximité اللي هما يستحقوا هاد les blousons هادو تاع les blousons médicaux. والحقيقة العملية مازال متواصلة ومازال رانا نقوموا بالتوزيع هاد الكمامات. وراكم تشوفوا هنايا كما شاهدتوا عمال البلدية اللي تعاملت انا معاهم عده سنوات وبدينا الحق بدينا فيهم parce qu'ils n'ont pas les moyens justement pour acheter les masques de protection grand public ou les masques de protection grand public pardon راهم deviennent obligatoires، وحنا مازال نواصلوا هذه العملية تاع التوزيع على مستوى البلديات. وشكرا. شكرا.